Ashraf.com، سيافسية، MC Ricardo، The Real South. I wanna fuck some bitches now. انصر نصارى ناصرية، بالنصر انا الموعود، ماني شرقا شرقية، للشرق شرقا مزود، قسم المنوبية ويرفع الاعداء بهمة، رافع القلم عنهم، كلمتي تهتف بزلمة عادية. ولد القحبة شيمتكم نكر الجميل، لكن الحقيقة غاصبة عليك، عندي الدليل. 49 صاروخ اتجهت في هذه الليلة، خلت العرب مخلوسة، كل من قام يحك بذيله. لو طبوا 10 دواعش لبلادك، صدقني بيوم تسقط وتدمر دولتك وتمليها الهموم. لا تصدق الاخبار لانها الكم يا اغشار، احنا ربنا من خلقنا ميز بينا الاستغفار. اذا كان رب الدار بالدف ضاربا، فلماذا لا ترقص امك على اللحد وتتمحل؟ لانها عدها عاديه، تربيت تحت ايد امريكا، لو اتفل على دولته تفلت من الخير تزيد. اذا كان جسمك الكس فاعتبرني القضيب، وينها عنكم منكسرت يا اتباع ناصر قصيب؟ سهمك انت ما يصيب، تفلتي هدف تجيب، انتم من رعاة الدعر صنعكم دوما يخيب. I'm in a psycho. I wanna fuck some bitches now. Baby, I'm gonna fuck you. I wanna fuck some bitches now. ناوخنهم مصاريخ، اشقنهم هاف هاف، انتو شلة صراصير، اعتبروني بيف باف. تنغزنا بعد البطولة، وين لسانك بيها راح؟ كانت بنشاتك لطيفة، هسه نازل بنباح. صعاليك الارض ثري بيدي صعدتهم لون، ما خدمتوا امس سماش، على كتافه تصعدون. تتكلموا عن صدام وانتو السبب في سقوطه، الخادم يعبد الملك مهما تأذى من صوته. شبهت نفسك بالبحر، يعني كلماتك ماء، قدامك ريكاردو صخر، تصادم بيا غباء. من الالف الى الياء ملف حياتك مفضوح، قائد ما عنده شخصية، فيك التحدي مجروح. ما نزلت في جولتنا، ما تصلح حق الدسات لانك انسان لطيف. صابتنا فوق النصريه سبانه بدون اسباب، احنا ندعس بلا رحمه من اي شخص ما نهاب، يا احنا ندعس بلا رحمه من اي شخص ما نهاب. Yeah. عشنا في زمن ويا ليتنا ما عشنا فيه دقيقة، زاد ظلم البشر واصبحت انسان ضايع طريقة، كل الدنيا مآسي والزمن صار عاسي، راحوا من البشر صاروا يضحكوا. الهدف من خلق آدم هو إثبات الدليل، كل علم عدنا ونملكه علم ربك قليل. من خلق أول سلالة تاركا فيها المثال، اسجدوا لآدم لأن خير خلق لا جدال. ابن آدم حسه يسجد الرغبته مو لربه، ابن آدم طين خلقه لكن صخرة حسه قلبه. اللي يغلط بينا مرة نشبه حيوان بإهانة، هسه اللي يغلط بينا مرة نقول له إنسان ونسبه، لأنها كلمة صرت أحسها كلها ظلم وتخلو رحمة. احنا الأخرس لو نصحنا شفنا النور وصرنا لحمة، احنا بالقتل نجازي كل انسان اللي شبهنا، ما هي تفرق كان شايب ولا مرأة ما يهمنا. احنا طفلنا ما رحمنا، احنا ربنا ما سجدنا، احنا جثة بلا ضمير وكل شي اسود تلقى عدنا. اني انسان وكرامة رب انطاني وقدرتها، قدرتها وحملتها وهسه بالرجل دستها. عشنا في زمن ويا ليتنا ما عشنا فيه دقيقة، زاد ظلم البشر واصبحت انسان ضايع طريقة، كل الدنيا مآسي والحمل صار عراسي، طاحوا من عين البشر صاروا يضحكوا ما يواسي. فيها عبرة من رموه ببير حفرة، قالوا ذيب بجسمه ياكل بس الذيب منهم أبرة. احنا كم خاطر نكسره والبعضنا العين جسرة، الله مرة لو رحمنا الرحمة منا نجازي كفرة. كل شي طيب بينا ذكرى صرنا موتة بنص عمرنا، ويا الحرام ايش قد كبرنا قلش تتوقع جذرنا. جيل بجيل نطلع أسوأ والله يرحم واحنا ننسى، كلمة تهون بعين شدة قلبي يخسى واصبح اقسى. اسمي واتحول حجارة فرغ ضيمه بالضعيف، ويبدي يساقط ضميره مثل الشجرة بالخريف. اني مو انسان اصلا يبرى ادم من بذرتي، خالق على الارض خليفة واني جازيته بفعلتي. من انزح رتبتي لاني ماني مستحقها، وردة برا من نطاف بينا كل جهة خلقها. اسجدوا الحيوان لان اشرف منكم يا خلقها، رب عذرا من قلتها الانسانية شل نطقها. عشنا في زمن ويا ليتنا ما عشنا فيه دقيقة، زاد ظلم البشر واصبحت انسان ضايع طريقة، كل الدنيا مآسي والحمل صار عراسي، طاحوا من عين البشر صاروا يضحكوا ما يواسي. زمن ويا ليتنا ما عشنا فيه دقيقة. زاد ظلم البشر واصبحت انسان ضايع طريقة. كل الدنيا مآسي، فيها من صار عاسي. راحوا من بين البشر، صاروا يضحكوا. الهدف من خلق آدم هو إثبات الدليل، كل علم عدنا ونملكه يم علم ربك قليل. من خلق أول سلالة تاركا فيها المثال، اسجدوا لآدم لأن خير خلق لا جدال. ابن آدم حسه يسجد الرغبته مو لربه، ابن آدم طين خلقه لكن صخرة حسه قلبه. اللي يغلط بينا مرة نشبه حيوان بإهانة، هسه اللي يغلط بينا مرة نقول له إنسان ونسبه، لأنها كلمة صرت أحسها كلها ظلم وتخلو رحمة. احنا الأخرس لو نصحنا شفنا النور وصرنا لعمة. احنا بالقتل نجازي كل إنسان اللي يشبهنا، ما هي تفرق كان شايب ولا مرأة ما يهمنا. احنا طفلنا ما رحمنا، احنا ربنا ما سجدنا، احنا جثة بلا ضمير وكل شي اسود تلقى عدنا. اني انسان وكرامة رب انطاني وقدرتها، قدرتها وحملتها وهسه بالرجل دستها. عشنا في زمن ويا ليتنا ما عشنا فيه دقيقة. زاد ظلم البشر واصبحت انسان ضايع طريقة. كل الدنيا مآسي والحمل صار عاسي. طاحوا من عين البشر، صاروا يضحكوا ما يواسي. فيها عبرة من رموه ببير حفرة، قالوا ذيب بجسمه ياكل.